هذه تقرميشه تسمعوها غير كي طيبوا الوصفة تاع البيتزا تاعي، وصفه اللي جابت ملايين المشاهدات. واليوم جبت لكم بيتزا fougasse تجيكم مقرمشه من تحت وطريه من الفوق. تبعوا معايا الوصفة. حطيت هنا عظمه، مغرف سكر ومغرف خميره وربع كاس زيت زيتونه وكاس تاع ماء دافي. خليوهم يخمروا، من بعد كسروا لهم التخمار وزيدوا لهم 2.5 كيسان تاع فرينه وشوية تاع ملح. لموا العجينة تاعكم وعجنوها بواحد زوز مغارف تاع زيت زيتونه حتى تتحصلوا على عجينه تكون تتلصق. خليوها ترتاح واحد النص ساعة minimum. العادة باه البيتزا تاعكم تجيكم بنينه، la sauce tomate ما طيبوهاش. زدت لها هنا شوية توم بودره، ملح، فلفل كحل والفلفل عكري واعشاب عطريه وشوية تاع زيت زيتونه. البلاطو تاعكم ادهنوه بزيت زيتونه ورشوه بالسميد. حلوا العجينة تاعكم بشرط تكون رقيقه وحطوا la sauce tomate. الاضافات حطوا واش تحبوا. هنا كانوا عندي les boulettes تاع les escalopes hachées و les boulettes تاع la viande hachée اللي تبلتهم، قليتهم شوية في الزيت. زدت لها aussi شوية تاع thon، شوية maïs، فلفل حلو، فلفل احمر وشوية تاع زيتون كحل. طيبتها على درجه حرارة 180 درجه. كي حمارت لي في الحواشي زدت حمرتها شوية من الفوق وشهيه طيبة.